عليكم حبابي وصحابي والناس اللي كتعز نعيمه العبديه وكتبغيني حتى انا كنبغيها. حبابي الله يسهل عليكم، وهذا الشهر يدوز، الله يجعله يدوز بفارق مسعود ان شاء الله على خوتي المغاربة فين ما كانوا داخل المغرب، خارج المغرب. وتحية الناس الزوينه، وتحية الناس اللي داخله عندي، وتحية الناس اللي كدير ليا partage، وتحية الناس برا، وتحية كبيرة كبيره، وكنعزكم ونبغيكم. واليوم الجمعة دايرة كسكسو، والتحيه تحية كبيرة الرشيد، كنعزو وكنبغيه، الله يسهل عليه. داخل عندي القناة كيدير ليا ال partage وكيكتب ليا commentaire، الله يحفظه. وتحية لهشام، الله يجعل سيدي ربي يسهل عليهم هاد العواشير. وكنعزكم اخوتي كلكم جميعا، والناس اللي متابعه نعيمه العبديه، الله يسهل عليكم ويخليكم ليا. واليوم شوية كسكسو دايرينو، توحشناه، شحال هادي ما كليناه. بسم الله. ايوا حبابي الله يخليكم ليا. بصله، البصيله. اكادير اليوم شوية كاين فيه البرد، بارد، مع صبت واحد شوية ديال الشتا، ولكن ماشي كثيرة، ها قليله. الله يخليكم ليا حبابي، الله يسهل عليكم. رمضان ان شاء الله على الابواب، الله يدخلو بالصحة وطولة العمر والرزق، ويوجد فيه الرزق والخير، ويكون كل شيء موجود يا ربي. هادو ديال البصله هادو واخا دوك الطوال، هادي راه زوينة كتعطي واحد النسمه. ايوا حبابي الاقامة، البزار، انا كندير هاد الكسكسو بعض المرات كندير رقيق، بعض المرات كندير هاد الغليظ. انا بعض المرات كندير كسكسو داك الرقيق، هذا كسكسو داك الغليظ ديال فريدة، هذا كسكسو فريدة زوين وديال القمح، وكيطيب وكيشرب الماء وكيتزاد زوين. واخوتي كلشي زين، خايب غير ما كاينش اي حاجة زينة، خايب غير ما عندك والو. الله يخليكم ليا حبابي، وبقاو معايا تنسقي القصريه ان شاء الله، وغادي نوريها لكم. ودايره الفلافل واخا ما كناكلهاش، كاينين جيراني تعزيز عليهم تياكلوها. ايوا حبابي الله يخليكم ليا. حبابي وصحابي القصريه هي وجدات ديال كسكسو ديال الجمعة ان شاء الله، ويدوز هذا رمضان بخير وعلى خير ان شاء الله. درت الفلفله حارة. ايوا ودابا هو هذاك. نتمنى لكم احبابي وصحابي الصحة وطولة العمر يا ربي. الله يخليكم ليا الحباب والصحاب والناس اللي كتعز نعيمه العبديه وكتبغيها، حتى انا كنبغيكم. الله يسهل عليكم ويخليكم ليا يا ربي، وهذا رمضان يدخل بالصحة وطولة العمر يا ربي، وتجيب الرزق وتفتح الابواب للحباب والصحاب. والتحيه لكم وكنبغيكم.